دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله جيت نحضر معكم تيراميسو اللي هو تحليه ايطاليه بثلاثه النكهات مختلفين. غنبداو بالنكهه الاولى اللي هي نتاع القهوه. كنحتاج هنايا خليط القهوه اللي تسبت فيه 2 كيسان علبه ماء مغلي، 3 المعالق نسكافيه، 3 المعالق السكر، لي بسكوي بودوار اللي متوفرين بكثره في الاسواق التجاريه باثمنه متفاوته. تقدروا تستعملوا رخيص فيهم ماشي مشكل كيفحال نفس المذاق. كنستعملوا ايضا اولا كنحتاجوا الكريمه السائله 200 مليلتر، وكنحتاجوا جبنه المسكربون اللي ممكن تعوضوها بالجبن الكريمي، وكنحتاج ايضا الشوكولا السوداء للتزيين. غنبداو على بركه الله. اول حاجه الكريمه السائله البنات خاص تكون بارده، نوضعوها بشي ماء، من بعد غنطربوها حتى تطلع لينا. شحال ما كان عندنا الكريمه السائله بارده شحال ما طلعت لينا احسن. غنبقاو مستمرين في الخلط حتى كتطلع لينا على هذا الشكل كما كتلاحظوا. كتجي شاده راسها كما كتشوفوا. من بعد غنضيف جبنه المسكربون، انا كنستعملها حتى هي بارده. غنخلطها مع الكريمه وغناخد الضراب وغنطربها حتى تخلط لينا مزيان. نبقاو هكا كنخلطو نحسو بها بلا تخلطات لينا مزيان كما كتشوفوا. هانتوما كتجي على هاد القوام شاده راسها. غناخد الطبسيل والاطار اللي غنستعمل. ناخد القهوه، لي بسكوي البنات راه كنغطسو اولا كنوضعو الجهه اللي ما فيهاش السكر هي اللي نوضعو في القهوه. انا كنحط نتاع القهوه على هاد الطريقه وراه كيجي رائع. هانتوما غنبقى مستمره حتى نكمل الاطار. كما كتلاحظوا غنحاول نملأ الفراغات كاملين. اللي كتعجبو القهوه بزاف راه يقدر يغطسها كامله. وهذاك القند اللي ما فيش راه كنقطعو وحده وكنلقو على هذا الشكل. هانتوما كما كتلاحظوا دابا غناخد الكريمه وغنفرشها عليه كامله. هانتوما كتشوفوا دابا غنفرش الطبقه الثانيه بنفس الطريقه. الجهه اللي ما فيهاش السكر كنغطسها وكنكمل الاطار كامل. من بعد ما فرشنا الطبقه الثانيه تاع البسكوي غنزيدو عليها الكريمه. هانتوما دابا البنات غنفوتو للتزيين. كناخد المعلقه والفورشيط كنحطهم على هاد الطريقه صوبوها. كناخد الصفايه والشوكولا اللي كنستعمل هنايا السوداء. غنحاول نفرشها كامله بالشوكولا.
كما كتلاحظوا. من بعد ما غنسالي نحاولوا ناخدو الفرشاة والملقى غير بشويه، وهذا هو الشكل النهائي. نحطوها البنات في الثلاجه حتى تبرد عاد نحيدو الاطار. غنفوتو للنكهه الثانيه اللي غتكون بعصير البرتقال ولي بسكويت ودوا قطعتهم على قبل الكؤوس اللي غنستعمل. وهنا البنات نفس الكريمه زدت عليها الشوكولا السوداء واحد المعلقه صغيره على هذاك الشكل، وغنحتاجو الشوكولا مقطعه والبرتقال للتزيين. غنبدا كناخد البسكويت كنغطس نتاع البرتقال كامل، غنفرش الطبقه الاولى نتاع البسكويت في الكاس، كناخد الكريمه نضيفها عليه، نزيد طبقه ثانيه من البسكويت، راه كتجي رائعه البنات. هاد التيراميسو يستحق التجربه، نتمنى يعجبكم. كنشوف على هاد الطريقه كنزيد الطبقه الثانيه نتاع البسكويت وغنضيف عليها ايضا الكريمه بهذا الشكل. من بعد كناخد طبقه اخرى بسكويت وفي الاخر كنضيف الكريمه. هاد البنات كي كيجي كنحاول نصاوبو بالمعلقه وكنزيد عليه ديك الشوكولا. التزيين كيبقى اختياري، تقدروا تزينوه باي طريقه بغيتو، وكنحط البرتقال الفوق على هاد الطريقه. وها هو البنات، نتمنى يعجبكم. الفوتو النكهه الثالثه اللي غتكون تاع الفريز. كنحتاجو السيرو نتاع الفريز، الفريز مقطع شرائح، الفريز ماسل مقطع مكعبات وماسل اولا مربعات، البسكويت نفس الشيء قطعته على قدر الكؤوس اللي غنستعمل، وهنا قطعتها على جوج للتزيين. اول حاجه الفريز اللي قطعته شرائح غنحاول نوقفه مع الكاس كما كتلاحظوا بهذه الطريقه. غناخد الكريمه نحطها لتحت واحد شويه، غنغطس البسكويت بالسيرو نتاع الفريز كنغطسو كامل من الجهتين ونفرشها. نزيد الطبقه الثانيه نتاع الكريمه، نتمنى البنات يعجبكم. غناخد الفريز اللي قطعته مربعات غنحط الفوق على هاد الطريقه، غناخد البسكويت نديرو في السيرو ولا في عصير الفراوله، ونزيد في الاخير الكريمه. كما كتلاحظوا
نتوما كيزون كنزينو بالطريقة كما قلتي كتبغيو. وهنا زينتو بقطعتين تاع الفراولة على هاد الشكل، اولا تزينوه بالمربعات. الكأس الثاني نفس الطريقة، غير هنا تزيين درت نتاع المربعات كما كتشوفوا.